بعد كده الجزء الثاني اللي احنا عايزين نحدد النهارده يوم ايه في الشهر. النهارده يوم ايه في الشهر؟ يبقى نعمل مربع كده اهو. معلش انا بقى مربعات كتير، هنلون اللون مختلف. النهارده الداي بتاع، تعالى يا عم معلش شيل بتاع كام؟ تكست 715. تمام كده، يبقى احنا النهارده يوم 11 اهو. اهو النهارده يوم 11. تعالى بقى احنا كده ايه؟ النهارده يوم 11. خليك بقى كده على جنب. هنعمل أربعة تانيين. أدي واحد. معلش هي بطريقة يدوية شوية عشان أنا مش عارف. بس هو ده هعمل إيه؟ أحسن ما فيش. احنا عايزين نجيب اليوم الشهر ده يوافق كام، كان كام يوم عشان نقدر نحدد الشهر الماضي. ده بتساوي اليوم بتاعه بس هنغير حاجة بسيطة. لا آخر واحدة هنا 7 7 3، يبقى هنا 7 7 3. هنا 7 7 5، هنا 7 7 5. هنا 7 7 6، هنا 7 7 6. هنا 7 7 7، 3 7. اللي بيروح اسم الحلاق 7 3 7. ماشي سهل هذا رب. ادي كده ارتجاع. ايوه هنقول ايه بقى لو ده بيتساوي ده؟ يبقى اليوم، يبقى هنزود عن تاريخ النهارده بعد ال 11 هنزود بقى ايه؟ هقول لك بس هنمشي بس خطوه خطوه. هنعمل بس ايه مربع كده اهو تاني. هنعمل مربع تاني فاضي اهو. ده بقى عليك قيمه يوم 31 ولا 30 يوم. ده هيبقى عليك قيمه ان شاء الله. هنعمل بس لون كده ايه؟ لون برتقاني. لا خليه لون موف دلوقتي عند الفتح بقى. لقيت كده اهو. اف لو ده تكست، لو تكست بتساوي الافندي ده تمام. لو ده بتساوي ده يبقى هتساوي زين زين لو ده بتساوي ده يبقى الشهر ده اخره 28 يوم. عايزين نطرح هنزود 28 يوم اللي هو انهي الافند ده يبقى ده بتساوي تاريخ النهارده اللي هو ديتي
افتح قوس واقفله زائد اللي هو التاريخ ده اللي هو 11 يوم. اشوف ده كام 5 دقايق كده اند اف. او else اند اف. زائد 28 يوم ناقص ال11. else اند اف. تعالى بقى نعمل بقى ايه الباقي. لو ده طلع بيساوي التاني اللي هو التاني الافند التاني هيبقى هنا 29. بعد كده اف الافند التالت هنفصل بس البرنامج الفيديو وكده نكمل عشان هو ايه اكتر من 6 بيحصل مشكلة عندي.